السلام عليكم. في هذه لا فيديو كنشرح ان شاء الله لو كور ديال لو ترويزيام شابيتر ديال كونطابيليتي دو سوسيتي انونيم ديال اس 4. دونك هذا لو شابيتر هذا كيتعلق بلافيكتاسيون دو ريزولتا. ملي كنقول لافيكتاسيون دو ريزولتا يعني كومون à la fin de chaque exercice comptable la société anonyme après que l'expert comptable, le commissaire au compte, le comptable يعمل les calculs ديالو, les comptes annuels ديالو, les comptes sociaux, les comptes fiscaux, يعدل l'alias fiscal, يديكلاري le résultat ديالو, خصو في الاخر يحسب ديك لو ريزولتا اللي عنده ديجا كالكولي, يحسب له واحد الكالكول جديد ويفرقوا على لي زاكسيونير. بيان سور ماشي كامل غيتفرق على لي زاكسيونير. دونك داكشي علاش le bénéfice réalisé à la fin de l'année il est réparti selon plusieurs dispositions. دونك ملي كنجي نعمل لافيكتاسيون دو ريزولتا ولا لا ريبارتيسيون دو ريزولتا كاين مجموعه د الحاجات خصني ناخذهم بعين الاعتبار. شنو هما؟ يعني على فان دو شاك اني اول حاجه كنشوفوا لو ريزولتا ديالنا اذا كان لو ريزولتا رياليزي اذا كان بينيفيس او لا بيرت. اذا كان بيرت شنو كيوقع؟ كيتحسب في لا كونطابيليتي وكيتاجل العام اللي ما جاي. عاد غادي نشوفوا شنو غنعملوا. ديك لا بيرت كتسمى روبور ا نوفو ديفيسيتير. دونك كيتسجل في الكونطابيليتي في كونط روبور ا نوفو والسولد ديالو كيكون سولد ديبيتور حيت لو ريزولتا سي ان كونت دو باسيف. اذا خرج موجب والسولد ديالو خصو يكون كريديتور. اذا خرج سولد ديبيتور سا فو دير خصو يكون سي اون بيرت وخصو يكون سالب, غيكون سالب. واذا خرج سولد ديالو كريديتور يعني انه لوجيك غيكون موجب وهذاك لو سولد ديالو هو لو بينيفيس. دونك لو بينيفيس لو ريزولتا بينيفيسيير هو سي ان ريزولتا اللي il aura la suite de la répartition. يعني الا كنا خاسرين ما خاصو نقسموش الخساره. دونك ديك الخساره كتبقى مسجله في لا كونطابيليتي. العام اللي ما جي ملي كنربحوا كنقصوا الخساره ديال العام اللي فات. عاد الا شاطنا شي حاجه كنقسموها بيناتنا وبين لي زاكسيونير ايتترا. دونك دابا هنايا نعتبر ان لو كا ديال لو ريزولتا سي ان بينيفيس. واذا كان بينيفيس شنو خصنا نعملوا له؟ خصنا نعملوا له لا ريبارتيسيون, التوزيع اي لافيكتاسيون. يعني التوزيع وان كل حاجه كل واحد نعطيوه ديالو. شكون هما هاد الواحد؟ لو ريزولتا اي ريبارتي سولون لي ديسبوزيسيون ديال لا لوا. واساسا كاين ثلاثه ديال الحاجات اللي كناخذوهم بعين الاعتبار. دونك اي ريبارتي سولون ان شنو كتقول لا لوا, دو شنو كيقولوا لي ستاتيو دو كونستيتيوسيون دو لا سوسيتي, 3 شنو كتقول l'assemblée générale ordinaire. يعني à la fin de chaque exercice l'entreprise كتعمل واحد l'assemblée, la société anonyme كتعمل l'assemblée générale ordinaire ديالها باش يديسكوتيو لي كونط والريزولتا رياليزي ايتترا وكيقرروا بان ديك لو ريزولتا كيفاش غادي يفرقوه. بيان سور اول حاجه لا لوا كتقول لنا شي حاجات اللي خصنا ضروري نابليكيوهم, اللي يعني اول حاجه لو ريزولتا رياليزي هو لو ريزولتا نيت دو ليكزارسيس كيتكتب في الطابلو في هاد لا كولوم. من بعد اي حاجه كتنقص منه كتكتب هنا واي حاجه غتزاد عليه غتكتب هنا. دونك لو ريزولتا اول حاجه كنقصوا منه لو روبور ا نوفو سولد ديبيتور. يعني الا كنا خاسرين العام اللي فات لابد حتى نقصوا الخساره العام الاول وعاد تبقى لي شي حاجه نخدم عليها اللي غادي نريبارتيها. يعني الا كان العام اللي فات كنا خاسرين مثلا 20000 درهم, هذا العام ربحنا 100000 درهم. دونك شنو غادي نعمل؟ 100000 غنقص منها 20000 غتعطيني 80000. دي 80000 هي اللي غنعمل لها لا ريبارتيسيون هذا العام. يعني اذا كان العام اللي فات لو ريزولتا هذا العام باردون لو ريزولتا نت هو 100000 وعندي ان روبور ديفيسيتير ديال العام اللي فات 20000 كنزلو هنا. دونك ملي كنعمل 100000 موان 20000 كتعطيني 80000. هاد 80000 هي لو ريزولتا نت ريبارتي هو اللي غادي يتقسم. كيفاش غيتقسم؟ اول حاجه كنشوفوا لا ريزيرف ليغال اللي كتقولوا لا لوا شنو كتهضر على حاجه واحده هي لا ريزيرف ليغال. دونك لا لوا كتقول لنا بان على لا فان دو شاك اكزرسيس في لا سوسيتي ملي كتحقق ان بينيفيس كتهز منه 5% باش تخليه كوم اون ريزيرف ليغال. لا ريزيرف ليغال elle est 5% du résultat net à répartir. يعني هاد 80000 غنضربها في 5% وغادي نعملها هنايا. سوف كو هاد لا ريزيرف ليغال فيها دي كونديسيون كيخصها ما ديباسيشي 10% du capital avec les réserves cumulées من العيمه اللي فاتوا.
دونك دابا بور لو مومون غنشرح لو برانسيپ د هاد لو طابلو ومن بعد نشرح اليمون باغ اليمون كل حاجه شنو علاش كتعمل وشنو الدور ديالها. دونك اول حاجه كنقصوا لا ريزيرف ليغال. دونك شحال ما غادي نشوفوا 80000 مثلا فوا 5% شحال غادي تجي 4000. دونك 4000 هي لا ريزيرف ليغال غتنقص ولي زانتيري ستاتوتير غادي نشوفوا عاوتاني لي زانتيري ستاتوتير منين كيجيو. هنايا لا ريزيرف ليغال قلنا لي ديسبوزيسيون دو لا لوا. لي زانتيري و لي ريزيرف ستاتوتير كيقولوهم لنا لي ستاتيو كنشوفوهم من لي ستاتيو. واللي بقى الريزيرف فاكولتاتيف اوتر ريزيرف و سوبر ديفيدوند كيحددوهم لنا لي ريزولوسيون دو لا جيو يعني لي ديسيزيون ديال لاسومبلي جينيرال دي زاكسيونير. لي زاكسيونير ملي كيجتمعوا كيقرروا بيناتهم شنو غادي يعملوا في هاد لو ريست اللي بقى لهم. يعني اول حاجه كنحطوا لو ريزولطا كنقصوا منا الخساره ديال العام اللي فات اللي بقات لنا كنحسبوا لها لا ريزيرف ليغال وفيها شروط باقي غادي نناقشوهم في لا بروشين سيونس. غنعمل لكم واحد لابليكاسيون فيها لي ديتاي دي كالكول كاملين. من بعد كنقصوا لانتيري ستاتوتير حتى هو كيكون هنا. دونك حنا ما نحددوش دابا لا ريزيرف ليغال هنايا واحد اكس. لي زانتيري ستاتوتير شنو هما لي زانتيري ستاتوتير؟ كيتسموا انتيري ستاتوتير وكيتسموا لو بروميير ديفيدوند. شنو معنى ديال بروميير ديفيدوند؟ هو لو طو فيكس ديال لي زانتيري اللي كيديوه لي زاكسيونير على فان دو شاك اني. يعني انا اكسيونير في واحد الشركه سوسيتي انونيم على فان دو شاك اني عندي الحق مثلا في 10% ديال الارباح اولا 5% ولا 7% ولا 8 ولا 12 ولا 15. فوقاش عرفت هذا لو طو هذا؟ نهار اللي تاسست الشركه ونهار اللي عملت الاسهم معاهم عطاوني نهار الاولاني لي زاكسيون ديالك شحال غتربح اليوم. اذا كيكون ان طو دانتيغي فيكس كيتسمى لي زانتيغي ستاتوتير مونسيوني او ستاتو. لي زانتيغي ستاتوتير كيتسموا لو بروميير ديفيدوند نفس المعنى. هنايا غنحسبوا لي زانتيغي ستاتوتير من بعد غنحسبوا لي ريزيرف ستاتوتير اوسي في لي ستاتو كيكونوا لي زاكسيونير نهار اللي تاسست الشركه اتفقوا على ان الارباح السنويه ديالهم غيتنازلوا على واحد الجزء منها باش يعملوهم ريزيرف في لا سوسيتي. ما معنى ريزيرف؟ هو احتياطات واحد النسبه ديال الارباح ما كنديوهاش كنخليوها في لا سوسيتي باش ديفلوبا بها وتعيش وتكبر. حيتاش لا سوسيتي الا كنا على فان دو شاك اني كنشبروا الربح كنقسموه كناكلوه صافي. العام اللي ما نجي غنقسموا الارباح وغادي نساليوهم. شنو غيوقع؟ لا سوسيتي عمرها ما غديفلوبا عمرها ما غتنمو عمرها ما غتغدى عمرها ما غتكبر. باش تكبر كتكبر بهاد لي ريزيرف بيان سور parmi les ressources de la société هاد لي ريزيرف. اذا لي ريزيرف سي اون بارتي دو بينيفيس كي ني با ديستريبيي اوز اكسيونير واللي كتبقى في لاكتيفيتي باش تاوغمونتي بها لي زيموبيليزاسيون ديفلوبي بها بروجي ايتترا. دونك هادو كيتسموا لي ريزيرف ستاتوتير. دونك اون فوا كنقصوا لي ريزيرف ستاتوتير و لي زانتيري ستاتوتير كيبقى لنا واحد لو سولد كيتسمى لو سولد 1. دونك بيان سور لو ريزولتا نيت كنقصوا منو ريبور ا نوفو سولد ديبيتور كيعطيني لو ريزولتا نيت ا ريبارتير. غنقصوا لي ريزيرف ليغال و لي زانتيري ستاتوتير و لي ريزيرف ستاتوتير غادي يعطيني ان سولد اللي هو 80000 ناقص اكس ناقص ايغريك. غادي ننزلو هنايا. من بعد غادي الى هنايا بيان سور لا سوسيتي من العام اللي فات اذا كان عندنا الغوبور انوفو سولد ديبيتور كينقص واذا كان الغوبور انوفو سولد كريديتور كيتزاد. بالحق ما كيتزادش هنايا لو غوبور انوفو كيتزاد هنايا الا كان سولد كريديتور. علاش؟ غنشرح لكم في لا فيديو بروشين. حيتاش هاد لو غوبور انوفو الا كان سولد كريديتور كيكون محسوب من العام اللي فات وديجا تابليكاو عليه ديجا لي زانتيغي ولا ريزيرف ليغال و لي زانتيغي ستاتوتير. اذا هاد لو مونطون اللي بقى هنايا غادي نعملوا له لا ريبارتيسيون. شنو اللي ما طبقش عليه؟ غير لي ديسبوزيسيون دو لا جيو هاد العام هادي. دونك داكشي علاش ما كندخلوش هنايا كنعملوا حتى ابري لو سولد 1. من بعد هاد لو روبور ا نوفو سولد كريديتور كيتزاد ملي كنكون خرجوا لو سولد كنزيدوه لان لو روبور ا نوفو كيتزاد هنايا على هاد لي زيليمون كيعطينا لو سولد 2 مثلا هو ا غران ا. دونك لو سولد 2 ابري افوار ديتيرميني لو سولد 2 كنقصوا منه لي زوتر ديسبوزيسيون يعني القرارات لي ديسيزيون اللي خداوهم لي زاكسيونير في لاسومبلي جينيرال في الاخر د العام. يعني زي يزيدوا
باقي لهم واحد لا سوم مثلا من البينيفيس، بغاو يزيدوا يعملوا دي ريزيرف في لا سوسيتي، يزيدوا دي بارتي من لو ريزولتا يزيدوا يوغمونتيو بهم لاكتيفيتي ويديفلوبيو بهم بروجي، اوتر ريزيرف لي ريزيرف فاكولتاتيف. وفينالمون اذا بقى ان ريزولتا سوفيزون، واحد une somme d'argent suffisante كتزيد تقسم على لي زاكسيونير كوم دي سوبر ديفيدوند. دونك بروميير ديفيدوند هو الانتري ستاتوتير، هو اللي كيتعطى اي اكسيونير عنده الحق فيه. بالحق في الانتري ستاتوتير كيرسو لاكسيونير يكون totalement libéré les actions ديالو، اولا غياخد لي زانتيغي على لي زاكسيون ديالو اللي هما توتالمون ليبيري اونيكمون. يعني اذا عنده مثلا 1000 لي زاكسيون ليبيرا النص وباقي النص غيدي على لا بارتي ليبيري. دونك les intérêts statutaires sont accordés sur les intérêts sur les actions totalement libérées. بالحق les super dividendes كيتقسموا على la totalité des actionnaires على les actions totalement ou bien partiellement libérées. ما كيهمناش يكونوا libérés totalement ou partiellement. داكشي علاش les super dividendes كيتعطاو في الاخر على la totalité des actionnaires. Donc finalement هاد لو سولد 2 اللي كنقصوا منه لي ريزيرف فاكولتاتيف، كنقصوا منه لي زوتر ريزيرف و لي سوبر ديفيدوند، اذا بقات واحد لا بارتي كتسمى روبور ان نوفو اللي هو سولد ديبيتور كيتنزل هنايا. دونك لا ريبارتيسيون دو ريزولتا اي لافيكتاسيون ديالو كتعمل سولون بليزيور كونديسيون. دونك انا دابا في هاد لا سيونس الاوليه في هاد لو كور الاولاني عطيتكم اون ايدي جينيرال على كومون سو في لافيكتاسيون دو ريزولتا، لا ريبارتيسيون ديالها شنو هما الحاجات اللي كيدخلوا فيها. Je vais récapituler un tout petit peu. Donc, أول حاجة ملي كيكون عندك ان ريزولتا à la fin de l'exercice يقدر يكون بيرت أو لا بينيفيس. إذا كان بيرت ما غنهضروا حتى شي حاجة، il sera reporté à l'année suivante، عاد غادي يتحل المشكل ديالو تنقصو إتسيتيرا. وإذا كان بينيفيس il sera réparti selon ثلاثة ديال les éléments. شنو كتقول لا لوا؟ لا لوا كتقول لنا خصنا نعملو une réserve légale. شنو كيقولوا لي ستاتيو؟ لي ستاتيو كيقولوا لنا خصنا نحسبوا لي زانتيري ستاتوتير ولا ريزيرف ستاتوتير. وشنو كتقول لاسامبلي جينيرال؟ كتقول لي زوتر ريزيرف، لي ريزيرف فاكولتاتيف اي اوسي لي سوبر ديفيدوند. دونك بصفه عامه لو ريزولتا ne peut être affecté qu'après avoir apuré les pertes des exercices précédents. يعني اذا ما صفيناش لي روبور انوفو ديفيسيتير العام اللي فاتوا ما يمكنناش نعملوا اون ريبارتيسيون هذا العام هذا. دونك هذه ليدي جينيرال ديال لا بروميير بارتي، ونكملوا الحصه اللي ما جا الكور اللي ما جي. شكرا، مع السلامه.